دا العود دا الجدع. السيد بقى تيتواصل معنا في التصاور. واحد النهار تيبان لينا العود شحال شي عامين ولا عام ونص ما بقاش. ما بقيناش دوينا معاه. بقيناش دوينا معاه. شوية يبان العود بحال هكا. اش قلت لهم؟ العود ديالنا. ملي عيط عليه قلت شديت التصويره ديالو في الفيس صيفطها لي، قال لي راه هو هذاك الجدع ديالك. وبقى عنده هو بودريس؟ لا، دابا هو باعو رجع الحدود المغربيه، حدود كنتي بعتي ليه تقريبا ب9. هو دخل ليه ومن ليه خرج. بشحال خرج؟ باعو هو ب 23. 23 مليون. 20 مليون باش باعو. تبارك الله. واحد في وجده، وهذاك السيد وقع له شي مشكل، ربما كان تعتقل على شي حاجه، ناضوا باعوه ولادو، باعوه ب 20 مليون. هو هذا دابا اللي عند هذا السيد راه عاطينو فيه 80 مليون. تبارك الله. هو عاطينو 80 مليون، يعني عاود هبه. وكان prison هو مع مو. ومع مو بلديه. مو راه دكاليه، وباه منين جايبو؟ مواسي وجي. جابو من هولندا. وباه هولندي. ولكن راه تقاتلت مع عبد الرحيم، راه ولا يشطح بحال الخيل البلديه. كان يركب عليه اشرف كيطلع مع الحيط بحال شي بوبريس، ما يحملش الركوب، ولكن نهار اللي طاب تبارك الله ودرويش عاقل. ايوا الحاصل سيدي بقات ديك العلاقة بيننا وبين هذاك السيد. راه كيتفرج دابا، غادي يلقى هاد الفيديو، راه غادي commenter ليا شي commentaire مزيان. بالعيد اللي كاينه كنقولها، ما كاينش كذوب، هادشي راه كلشي كاين. ايوا الحاصل سيدي بقات بيننا وبينه العلاقه. هذاك السيد دا هذوك البهايم، هو تصيد وانا تصيد، ولكن دابا اللي مكتاب لي راه هو اللي عنده، الله يسهل. الحمد لله، السلالة بعدا راه. السلالة ديالك. السلالة الحمد لله. وشحال من هذاك الوقت انا ما بقيتش درت العودة حتى لهذا العام، حتى هو العام الاول شي 3 سنين ياك. الجدعه دابا ولدت عندنا الولد. جوج ولدات، عامين دابا. قول عامين. عام. تربى هي 4 سنين دابا هي عندك جدعه البرقي. لا، 3 سنين، 3 سنين، 3 سنين. والله الا شريتو مع جديعات صغيرين، والله الا شريتو مع جديعات صغيرين وشريتو مع هذا. غا بالضحك. والله الا دوز. وبيب لي بيني وبينك انت قلتي ما كنتيش حامل، وهذا بقول المعقول، انت كنتي حامل الاول، المرة الاولى فاش قلتي لي هذه راه انا راه عاد صيدت وهذه خليها. لا لا، هاكم والله العظيم كيقول لي اشرف. وخلي في الاول. الوالد كيقول لي النعجات والعودات ما تخليهمش. لا، النعجات هذوك بلاش. النعجات ما حاملهم. لا، النظرة حرام. وحده النعجات ما حاملهمش والعودات ما حاملهم. لا، العودات هاني. بغيناها الحماره هادي. قال لي تعييتي اريح، انا ندور معاك ونبرك. واش الجمهور، انا باقي ديال البركه. وبعدا راه كان دار حدره بعد العوده. ايوا. وبلاش ديتها لحد راه باغي تبيعها. وديت هذيك شي واحد الجدعه زينة البرقيه تنجيبها، راه مشات تهد عاد سي احمد. تحية سي احمد من هذا المنبر الحميدي، كنشكروك اخويا. مشينا عندك على قبل العود، ماشي بحال شي ناس مشينا عندهم على قبل العود وطفاو علينا التليفون. واللي ما يعطيش اللي عنده الفحل وكيقلع الفحل هو راه ماشي فحل. الناس بكري اي واحد جا على قبل العود ولا الثور ولا الحولي كيقولوا هاك، ولكن هاد الناس اللي كاينين دابا كاع اللي كيقلع العود الجارو ولا الحبيب ولا صاحبه كيقطع عليه التليفون، هذاك راه ما فيش.